يا الله اخوان، هاي القمصة الاخرى، جزاكم الله خير، الله يرحم امواتكم، شكرا جزيلا لكم. هاي من ضمن العوائل المتعففة، جزاكم الله خير. يا الله. عندنا هاي القمصة الأخرى، جزاكم الله خير. هاك بابا خذ، وهاي البلوزة إلك، هاي البلوزة إلك، شكرا جزيلا، شكرا. مرحوم عيني، هاك هاي بيت السادة، هاي القمصة الأولى وهاي القمصة الثانية، جزاك الله خير. أولادهم هاي ترهم على هاي الثالثة، هذول ايتام ساده، هاي لابنهم ثلاث قماصل وليدي، جزاك الله خير. عين هاي ثلاث قماصل، جزاكم الله خير. لا لا، جزاك الله خير، كفو. عين هاي القمصة الثانية وهاي القمصة الثالثة، وجزاكم الله خير. والديك.